السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم قناة مريم وأم بروج. إن شاء الله اليوم غنقدموا لكم شباكية مع دابا رمضان على الأبواب. قلنا نعدو شباكية كتجي أنجح شباكية، كتجي كتحمق، أحسن من الزنقة وهشيشة، كتجي واعرة عن التجربة. اليوم نقدم لكم نص الكمية، وانتوما لا بغيتو تضاعفوا. دابا نعدل لنا كيلو، لا بغيتو تزيدوا 2 كيلو د الطحين، 3 كيلو، داكشي على الرغبة. المهم كتزيدوا ديك الساعة في المقادير كاملين. انا اليوم نعدل غير كيلو، الكمية عتجي صغيرة ان شاء الله يا ربي. وغنعدل حتى العسل ديال الدار، ديك الساعة نحط لكم الطريقة ديال العسل، كتجي فنه حسن ديك الكراطن ديال العسل ديال الزنقة اللي ما فيهم ما يتشافوا، كيقصحوا لنا الحلويات وكيقصحوا شباكيه. العسل غزاله وعن تجربه، دائما كل عام كنعدلوها حنايا، كل عام كنعدلوا العسل ديالنا في الدار، كتجي غزاله. دابا غنوريكم المقادير، وعاد تتبعوهم ودعمونا باللايك وبالاشتراك وبالتعاليق، دعمونا باش نزيدوا القدام. شاركوا معنا ودعمونا، راه كتشوفوا les vidéos اللي كنحط كتشوفوا، ولكن ما فين هو ال like، فين هو الاشتراك، فين هما التعاليق؟ حنا فرحونا بشي حاجة ودعمونا نزيدوا القدام. محتوى ديالنا محتوى نقي، ومحتوى جميل، محتوى فيه الشهيوات، فيه الطبخ، فيه الروتين اليومي ديال الدار، فيه غيكونوا فيه الخراجات، غيكونوا فيه السفارات، نوريو مدينة طنجه ان شاء الله يا ربي، نوريو كل شيء. شاركوا معنا وبقاو معنا حتى الفيديو الى السلام عليكم. المقادير كالتالي: كيلو ديال الطحين، عندنا هنايا الزنجلان محمر ومطحون، مريم حتى هي كتعاوننا، غنعدلو انا ومريم. 4 كيلو د الزنجلان مطحون ومحمر. عندنا هنا 40 غرام ديال النافع حتى هو مطحون. عندنا هنايا اللوز 50 غرام ديال اللوز محمر ومطحون. عندنا مليحة 5 غرام د المليحه. عندنا الخميره فورية نص راس د مغروفه، وعندنا الخميره د الحلوى مغروفه صغيرة. عندنا مغروفه كبيرة ديال القرفه. عندنا الزيت 125 غرام د الزيت، و125 غرام ديال الزبدة مذوبه. عندنا الخل، المزهر والماء، كاس د المزهر كتشوف معنا كاس هنايا، وكاس د المزهر. وعندنا الخل حتى هو، ها هو الخل 62 مليلتر ديال الخل. على بركة الله غنبداو في العجن ديال الشباكيه ديالنا. كاينه اللي كيقول لها شباكيه، وكاينه اللي كيقول لها شنو مريم؟ المخرقه. بحال هذا شي كيقول لها شباكيه، شي كيقول لها المخرقه، شي كيقول لها باش بوشنيخ، لا ماشي بوشنيخ، المهم شباكيه. دابا غنعملو الشباكيه ديالنا، الشباكيه ديالنا الثقله في الزيت. ملي غتثقل لنا في الزيت انا نطفيوها هنا في العسل. كيكون عندنا العسل هنا، ها هو فين هو العسل، كتشوف العسل اللي حضرناه في الدار، غنعملوها في العسل. موراها غنعملوها هنايا تقطع، موراها باش نعملو ندردروها الجنجلان كيكون عندنا محمص ومحمر. اللهم أدمها علينا نعمة واحفظها من الزوال.